السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم أخوكم المايسترو أيمن فتلاوي. اليوم شرحنا كيفية إغلاق حساب الفيسبوك عن طريق الصورة الشخصية، والأغلبية رادوا هذا الشرح. الطريقة هذه ناجحة ومجربها أنا أيضا، وغالق حسابات، ومجربها أيضا عامل حسابات، ومجربها ونسدن وطلبا هوية من عندي. الطريقة طريقتين، هن طريقتين. الطريقة الأولى أن ترسل الصورة للشخص المراد إغلاق حسابه عبر الخاص، الدردشة راح توصل الصورة، وأن يعني الطريقة مثل ما تقولون أنت تقنعه حسب ذكائك أن يخلي هذه الصورة لحسابه الشخصي، وإدارة الفيسبوك راح تزيل حسابه. أما الطريقة الثانية عن طريق الصفحة ال page، راح تقنعه بأن يخليها للصفحة هذه الصورة، للصفحة الخاصة اللي مسويها الضحية قديم، إن كان الصفحة قديمة أو يعمل جديدة ويخلي الصورة. أيضا خلال ساعات راح ينغلق حسابه. والطريقة مثل ما قلت لكم يعني طريقة نجربها، طريقة سهلة يعني تعتمد حسب ذكائك. مثل ما تشوفون هذه الصورة اغلب ما هذه الصورة اغلب الحسابات سدتها، يعني مميزة، يعني كلش قوية. شباب، واريد من عندكم تفاعل للصفحة او قناتي على اليوتيوب وحسابي على الفيسبوك، وان شاء الله مثل ما تشوفون هذه الثغرات واي شيء ان شاء الله راح انزلها لكم، بس اريد منكم تفاعل حلو، وراح انزلكم كل ما هو جديد. ولو هذا يعني شرح الصورة يمكن اغلبية الشباب يعرفوها، بس يعني الجميع رادوا هذه الشرح، هذا الشرح ان شاء الله يعجبكم. تحياتي للجميع، اخوكم المايسترو ابن الفتلاوي. like واشتراك للقناة، وشكرا لكم.